هذا البرنامج برعاية منظمة بلوريال، الرفيق الدائم للمهاجرين المغاربيين في مانيتوبا. مساء الخير عليكم اعزائي المشاهدين. راه طاح علينا ظلام اليوم وحنا رانا نسجلوا في الحصة تاع الاحياء في وينيبيغ. يعني هذه الحصة راكم طلبتوها لنا بزاف باش تعرفوا واش تقدروا تخيروا قبل ما تجوا، خاصة يعني اللي نتوما مازال ما لحقتوش هنا. Donc تبعوا مليح هذه الحصة، تبعوا اراء و les expériences تاع الناس اللي راهم عايشين في الاحياء هذوك، كذلك الراي تاع المستثمر العقاري اللي هو مروان اللي صادفناه معنا اليوم. يلا معايا. صباح الخير مروان. صباح الخير ساره. واش راك، لاباس؟ الحمد لله، وانت؟ الله يعيشك. Alors اليوم كيما على بالك l'émission على les différents quartiers في وينيبيغ، donc حنا رانا نهضروا معاك en tant que مروان المستثمر العقاري اللي يعرف في les différents quartiers justement تاع وينيبيغ. نبداو ب le quartier phare اللي هو قبله تاع المغاربة en général، le quartier de Saint-Boniface. تفضل تكلم لنا على سان بونيفاس. Alors Saint-Boniface déjà على بالنا باللي c'est un endroit central، يعني موقع مركزي هكذا جاي قريب على ال downtown، على بها الناس يحبوه. هذه اول حاجه، على خاطرش تقدري تروحي تمشي لل downtown ولا ال Forks، donc عنده يعني بزاف حاجات قراب عليه. تاني حاجة هو الثقافة الفرنكوفونيه، يعني francophone heritage. عندك 16% تاع ال households، يعني تاع العائلات اللي تما يتكلموا فرنسي، وعلى بها الناس يروحوا لتم. وفيه bien sûr يعني ال restaurants، يعني المطاعم والمقاهي، وفيه les parcs وفيه المدارس. ديور شابين، وفيه مدرسة واحدة اللي هي l'école Taché، هي اللي جاية في سان بونيفاس. وعندك المدرسة الثانية اللي هي تبع اكثر لسان فيتال اللي هي بريسيوسون. OK d'accord، donc لهذا السبب، كل هذه الاسباب يجوا ربما المغاربة يحسوا روحهم ما همش بعاد كثير ثقافيا على المناطق تاعهم. صح، ويعني كي يجي واحد ويكون déjà يعرف واحد اخر وراح يتبع en général تسمى الناس اللي ساكنين تماك. هذه هي. انا عندي نقطتين، ربما ما نقولوش سلبيتين، لكن واش نسمعوا. الحاجة الاولى سان بونيفاس يقول لك دائما الكرا يكون اغلى، والحاجة الثانية يقول لك المنازل قديمة. Alors الكرا يكون اغلى صح، بصح يعني كل حاجة فيها عفايس positives راح تكون اغلى هكذا. يعني كي تسكني في سان بونيفاس، انا بداتي نسكن في سان بونيفاس، كي يكونوا حوايج زعما قراب نروح لهم نمشي، يعني ما نحوس على parking، ما نحوس على حتى حاجة هكذا. هذه اول حاجة. ثاني حاجة الديور يعني غاليين شوية، donc الواحد كيما انا مستثمر عندي ديور في سان بونيفاس، باش نقدر نكريها وندير شوية مدخول لازم يكون يعني الثمن شوية غالي. ثاني حاجة اللي قلت عليها صح، الديور قدم. عندي تماك دار يعني مبنية في 1898، صح قدم. كاين الناس اللي عملوا يعني تجديد rénovation، وكاين اللي خلوها هكذا قديمة. انا personnellement، انا شخصيا نحب نعاود، على خاطرش يعني كل ما تعاودي راح يكون عندك يعني الناس ملاح ونقيين ويجوا يكروا عندك. Donc صح ديور نقيين، mais ديور قدم وانا نقول، mais يعني فيه حاجات يعني positives، يعني ايجابية. لو كان مثلا ما تقدرش تعطينا une fourchette de prix على كامل الديار parce que ça dépend des quartiers، بصح ناخذ مثلا دار نقولوا two bedrooms، غرفتين. عادي، يعني شحال راح يكون الثمن تاعها في سان بونيفاس؟ شوفي، يعني ال average، يعني المتوسط راح يكون بالك 1300، 1400. هذه two bedroom plus utilities، يعني كلش عليك، الكهرباء، الغاز، الماء، كلش عليك. هذه كي تكون منزل ولا كي يكون appartement؟ منزل. منزل. Appartement ربما يكون ارخص. راح يكون ارخص، يعني ممكن تلقاي ب 1200، 1100، بصح يعني ça dépend يعني الجودة تاعها، ال quality تاع السكنه. يعني ممكن تلقاي appartement ب 1000 ولا 1200، بصح راح تلقاي فيه فأر، الفيران، كيما الطفلة اللي نعرفوها هكذا. عندك مشاكل هذوما ولا عندك sound proofing، يعني الحس، جارك تسمعيه من الفوق، من التحت، على اليمين، على اليسار. يعني تحبي حاجة مليحه، يعني قولي واحد 1400. Okay، وبالنسبة لل appartement، يعني احنا على بالك واحد يكون يجي جديد دائما يحوس على الرخص، يعني على حاجة اللي تكون شوية تساعده، يعني les appartements يكونوا كل حاجة يعني داخله included، يعني à peu près شحال يقدروا يكونوا؟ يعني ممكن تلقاي بواحد 1400 هكذا، two bedroom، حاجة يعني جديدة مليحة شويه. بصح مع الوقت الناس ولاو ينقصوا هذوما all included. وعلاش؟ خاطر يعني ما تخرجش عليهم. كل عام الكهرباء يزيد، الثمن تاع الكهرباء يزيد، تاع الغاز يزيد، تاع الماء يزيد. يعني انا كمستثمر راح تقيسني بزاف. فهمتي؟ Donc الناس واش يديروا؟ راح يعملوا plus utilities. Okay، صباح الخير مهدي. صباح الخير ساره. واش راك؟ لاباس؟ الحمد لله، مع البرد. الحمد لله يا ربي، مع البرد، exactement وقته. او حنين. او حنين، صح. قولي مهدي، اليوم على بالك le sujet تاع اليوم على les quartiers، les différents quartiers في وينيبيغ. وانت بدينا بك parce que ال quartier هذا، الحي يهمنا بزاف، هو حي سان بونيفاس. سان بونيفاس. قبل ما نتكلموا على حي سان بونيفاس، يعني المزايا وعلاش عجبك، فاش عجبك ولا بالك فاش ما عجبكش، قولي شحال عندك من اللي جيت؟ عندي حوالي 11 شهر، قريب عام اللي راني لهنايا، وجيت مباشرة من الجزائر لسان بونيفاس، ونقولوا الكراء درته من الجزائر. Okay، مباشره. مباشره، نعم. كلمني، قولي مهدي، وعلاش خيرت سان بونيفاس spécialement؟ حقيقة سان بونيفاس كنا نسمعوها، سان بونيفاس كاع الجالية تاعنا راهي لهنايا. مع الاول قلت وعلاش لا لا، ومن بعد كي جيت لهنايا شفت باللي كاين المدارس قراب، وين ندير shopping قريب. نقول لك حقيقة في الصيف ما نستعملش السيارة، نمشي، وعندك الحدائق للاطفال، يروحوا مشيا. مشيا. ما يكسروش ريسانهم بزاف، ما تخافش عليهم بزاف، وكاين الجيران يتكلموا فرنسية وانجليزيه. تسمى كيفاش نقول لك، سان بونيفاس هنا بالنسبة للجاليه الجزائرية تاعنا ولات قريب حومه، كاين بزاف جزائريين، مغربيين، تونسيين. الجالية المغاربيه. الجالية المغاربية ما ولاتش صدفة تسمع عربية شوية في سان بونيفاس، ماشي بزاف بصح تسمع من ذاك. يعني هذه حاجة ربما الواحد كي يكون مشتاق شوية كي يسمع كلمة منا ولا من هيك. نعم، يقدر يكون un aspect، mais حقيقة المزايا اللي فيها لهنايا سان بونيفاس، عندك كلش قريب، كيما نقولوا راك على جسر من downtown، عندك un pont، عندك المكتبات، عندك المدارس، عندك وين دير ال shopping، عندك الحدائق. راني نعاود، mais بصح شيء مهم، خاطش كل شيء تقدر ديرو à pied، كاين بزاف. بال vélo، n'est-ce pas؟ نتلاقى بك بال vélo. اه، بال vélo بزاف، صح، بال vélo بزاف. ولات عندي طبيعة دوكا غير نقدر نستعمل الدراجه، نستعمل الدراجه. Très très bien. Donc ولا كان يكون un inconvénient، يعني حاجة اللي تشوفها ربما ماهيش موالمه هنايا، واش يكون؟ حقيقة ما كاش، كاين أكثر من مزايا من صوالح اللي ماشي ملاح. ممكن سعر الكراء يكون شوية أعلى في هذه المنطقة، وكي تشوف كاع المزايا اللي كاين من قبل، جاب لي ربي السعر هدايا il est justifié. Il est justifié، عندك كلش à proximité et راك في شارع ثقافي شوية تانيت. وين تمشي لهنايا تلقى des stèles يحكي لك ce qui s'est passé لهنا في سان بونيفاس. انايا في رايي je pense شارع الواحد يجي لهنايا جديد، c'est pas mal pour commencer. يقدر يلقى حاجة moins chère بصح un peu plus excentrée، تسمى ماشي في القلب كيما رانا لهنايا دوكا، voilà. Okay مروان، donc ندوزو من سان بونيفاس لجارتها سان فيتال. كاين بزاف aussi الجالية تاعنا في سان فيتال. هضرنا شوية على les avantages، les inconvénients. سان فيتال مليحة على خاطرش déjà كيما قلتيها راهي قريبه على سان بونيفاس، يعني ما راكيش بعيدة على الوسط هكذا. اول حاجه. ثاني حاجه، الديور يعني يكونوا جدد شوية على سان بونيفاس. سان بونيفاس يعني راح تلقايهم 1920، 1930. تهبطي سان فيتال راح تلقاي 1950 وزيدي. Donc هذه هي اول حاجة يعني مليحه. ثاني حاجه، عندك كاع المحلات، يعني عندك سان فيتال مول اللي جاي لتم، عندك كثير محلات يعني لينا تاع الحلال، عندك بزاف ال groceries حلال. تاني حاجة، يعني وينيباغ يعني كل ما تروحي الجنوب كل ما تروحي المنطقة يعني أفضل. أرقى. هكذا، أرقى وأفضل. يعني كل المناطق الجديدة راح تكون في الجنوب هكذا، سان فيتال راح تكون قريبة عليها. سان فيتال يعني ك demographics، يعني population، راح تكون واش نقولوا يعني ال white collar، اكثر الناس اللي راح يعني يكونوا يعني offices employed هكذا، يعني الناس اللي شغالين في مكاتب هكذا. راح تلقاي managers، directors، يعني معظمهم هاد الفئة هذه تاع الناس. Okay، وكاين ثاني امر مهم بزاف، كاين le parc، le grand parc de سان فيتال اللي حنا كامل déjà، même انا نسكن في سان بونيفاس ونروحوا ليه. Donc هذا c'est très très important pour les enfants، pour se divertir aussi. Bien sûr. Donc عندك le grand parc de سان فيتال اللي هو parc يعني شباب، وكل ما عندك parc راح يكون عندك بزاف ناس راح يسيو يعني يسكنوا قريب عليه، يتقربوا عليه. عندك ثاني حاجة اللي هو المسجد، جاي يعني في ال south تاع سان فيتال كلها، ومعظم المسلمين يعني راح يسيو يعني يشتريوا من هذيك الجهه. مساء الخير اسيا، واش راكي؟ مساء الخير ساره، الحمد لله، وانتيا؟ قوليها لي بالتركيه، الحمد لله. Şükürler. قولي لنا اسيا، اليوم le sujet تاعنا على les différents quartiers في وينيبيغ. انت tu habites Saint-Vital، donc c'est un quartier qui est très prisé. نعم. واش تقدري تقولي لنا على سان فيتال؟ سان فيتال هنايا c'est un quartier qui est calme، les familles فيه بزاف. عندنا تانيت les écoles، المسايد راهو فيه كما نقول لك un grand avantage. ال bus يكون يعني قريب هنا، فقط يحبس l'arrêt، ما راهوش بعيد علينا. وايضا من وجهه نظر مثلا القضيان و tout ce qui est هادوما les superstores ووالمارت، كل حاجة قدامنا الحمد لله. مثلا اذا ما يكونش عندك la voiture ولا بنادم يقدر يرفد روحه، يعني بشكل يقدر يروح يشري، مثلا يجيب معاه في يدو هذا مثلا. حتى مشيا. حتى مشيا، exactement. ويعني من جهة les enfants تانيت كاين على الاقل ال parc تاع سان فيتال اللي ما راهوش بعيد علينا تانيت للنزهه، مثلا فصل الشتاء مثلا كيما راهو الجليد شوية يواسيو skating، يعني شوية يغير. الجو. الجو مليحة مليحه، انت تنصحي بها؟ مليح والله، انصح بها. Donc مروان، من سان فيتال نروحوا نتنقلوا لل downtown. Downtown déjà ملف كبير نقولوه شائك، لانه les avis sont كما نقولوا controversés، كل واحد واش يقول. كاين الناس اللي تقول لك نروحوا لل downtown خاطر بالنسبة للسعر، حنخليك تتكلم en détail de tout ça، mais نعطيك برك à peu près l'approche. يقول لك السعر وكذا. كاين ثاني des buildings super super nouveaux et super beaux avec des piscines، يعني حاجة يعني high level. Donc انت واش رايك؟ اعطينا النظرة تاع المستثمر، تاع le professionnel. يعني نظرة كمستثمر، أنا ما استثمرتش في ال downtown على جال يعني كل ال apartments وال condos يعني هما c'est des grands immeubles هكذا، يعني عمارات كبيرة ولازم دراهم كبار هك. ال demographics راح يكون معظمهم ناس again يعني white collar، col blanc، الناس اللي شغالين يعني في الشركات اللي هم معظمهم في ال downtown هكذا. عندك ال MTS Centre، عندك True North Square، donc كاين بزاف حاجات يعني فيها الجانب الملاهي هكذا. عندك بزاف restaurants، عندك les Jets كي يلعبوا راح يلعبوا في ال downtown. المشكل تاع ال downtown هو المشكل نقولوا الامني هكذا. ال downtown تاع وينيباغ يعني ميت شويه، ماشي كيما les autres downtowns. Les villes. Les villes الاخرين. Les villes، المدن. المدن الاخرى هكذا، ماشي كيما يعني تقولي مونتريال ولا تورونتو. ماشي كيما les autres centres-villes، tu veux dire. مراهوش يعني dynamique، مش dynamique هكذا. هذه اول حاجه. يعني وش حاجة مليحة في ال downtown، يعني واحد كي يكون ما يكونوش عنده اطفال، downtown مليح. هذا عندك اللي يسموه ال sky كيف skywalk، ايوه، عندك skywalk في ال downtown، يعني ممكن تمشي من عمارة لعماره ولا من عمارة يعني لاي محل ولا ال bibliothèque، تمشي في skywalk يعني بلا ما تخرجي برا. ما تخرج، صح. اللي هو يعني في فصل الشتاء حاجة مليحه. مليحه. صحيح. كاين ثاني، انا بالنسبة لي c'est une downtown c'est estudiantin، لانه كاين بزاف طلاب يكريو لتما ويكريو، يعني يقدروا يكريو à deux ولا ممكن à trois، يكون un appartement ويجيهم ارخص. هذا ثاني c'est un aspect. كاين هذه حاجة صح، بصح نقول لك يعني معظم يعني students راح يكونوا في ال West End. هاك خاطرش ال West End يعني يكون ارخص وقريب يعني على جامعة وينيباغ اللي هي يعني موجودة في ال downtown، بصح قريبة أكثر من ال West End. OK، d'accord. ونفس الشيء هكذا، une fourchette de prix؟ والله صعب، خاطرش downtown عندك عمارات قديمة وعندك عمارات جديدة. ممكن يعني تلقاي penthouse بأكثر من 2000 دولار two bedroom، وممكن تلقاي يعني two bedroom ب 1000 دولار. يعني معظم العمارات الان راهم يجدوا فيها، راهم يعملوا renovations، يعني راح تلقاي swimming pool، مسبح وجيم وكل هذه الحاجات، يعني فيها كثير ال amenities كما نقولوا. والمشكلة هذه الحاجات يعني يجي معها ثمن هك. يعني ممكن تلقاي ب 1200، بصراحة نقول لك يعني باش تلقاي حاجة مليحة راح تكون بواحد 1600. والمشكل تاع ال downtown راح يكون ال parking، يعني اذا العمارة تاعك ما فيهاش parking ما كان له. راح تخلصي بالك واحد 200 دولار في الشهر غير على جال ال parking. هذه حاجة مهمة جدا، شكرا على حبيت نزيد نهضر معك اليوم خاطر انت كنتي عايشه في ال downtown، وعلى بالك بلي ال downtown يعني كاين كثير اراء حول ال downtown. احكي لنا انت معها كامراة عاشت قرابة سنة لتما. ال downtown بالنسبة لي انا وبالنسبة لزوجي كانت تجربه جيده. اول ما جينا سمعنا اللي ال downtown يخوف، ال downtown فيه مشاكل، فيه معناها les braquages par exemple وكل شيء، alors que والله الحمد لله personnellement ما صارت لناش مشاكل، ما صرنا حتى incident، حتى واقعه معناها اللي باش نقعد نحكي بها من بعد صارت لي وصارت لي. احنا نمنوا للباهي والخايب في كل بلاصه، كما يصير عليا في تونس ينجم يصير عليا لهنا، كله بيد ربي. والله بالعكس كانت محلاها، خاطر كنا قراب لكل شيء، les bus كانوا كلهم بحذانا، donc وين تحب تمشي même pas 10 دقائق وتكون موجود، هذا اقصى تقدير 10 دقائق وتكون موجود. كل شيء بحذانا، كان باش نشريو حاجات للدار، باش نمشيو نتفرهدوا، باش نمشيو les restaurants، ما تقفش، حتى كان احنا ما عندناش كرهبه وقتها، بلاش la voiture pendant une année، وما لقيناش اشكاليه، بالعكس تخرج تلقى station قدامك، تاخذ البوس على روحك وتمشي وين تحب. Très bien. انت entre-temps tu as déménagé معها، راكي في Old Saint-Vital، صح؟ احنا توا في Old Saint-Vital، وللتوضيح نقلنا على خاطر نستحقوا دار اكبر بحكم توا عندنا صغيرنا. تزادت جديدة ربي فضلها، donc نستحقوا دار اكبر و voilà. قولي لي واش الحوايج اللي ما لقيتيهمش هنايا اللي كانوا عندك الهيكا في downtown؟ باهي، فما حاجات باهيه وحاجات خايبه. الحقيقة الحاجات الباهيه اللي ما نتوحشهمش في ال downtown هو الحس، الاصوات نتاع les sirènes نتاع les ambulances برشا. وانا معناها ولدت غادي في ال downtown قبل ما نقلو، كي نقلت انا بنتي عمرها شهر، c'est pas facile pour un nouveau-né، طفل صغير مازال كي تولد تطلع تتعدى l'ambulance، الحس معناها اي بصراحة حتى لينا احنا في الليل معناها. Sinon بالنسبة للحاجات الباهيه اللي نتوحشوهم، اللي كل شيء قريب، كي تخرج تمشي على ساقيك تحس الدنيا عامره، فما mouvement، فما des voitures، فما ناس تمشي وتجي على ساقيها. وال parc كانوا فما des parcs قراب غادي، حتى la décoration معناها المزينين حتى لل période نتاع كريسماس و hors Christmas عام كامل فما الضوء وكل شيء. حاجات تتوحشهم، c'est beau à voir. وانا mon caractère نحب البلاصة dynamique، donc انا نتوحشهم الحاجات هذوك الحق معناها. D'accord، يعطيك الصحة على هاد l'expérience اللي بارطاجيتيها معنا. C'est avec plaisir. كثير من المشاهدين. ان شاء الله، ان شاء الله. اليوم l'émission على les quartiers، les différents quartiers في وينيبيغ. وانت le quartier تاعك يهمنا بزاف خاطر كنت عايش في ال downtown. كاين بزاف ناس يحبوا يعرفوا le retour d'expérience par rapport au downtown. احنا كيما الناس كل اللي جاوا هنا سمعنا الاراء اللي à propos downtown، ما همش اراء كلهم positifs ولا كلهم ايجابيين، mais تشوف زاده برشا اخوه صوماليين واثيوبيين اللي هما شعوب مسالمه ويعيشوا غادي. Donc تسال روحك علاش، شنو يخليهم هما يعيشوا بالعام والعامين و5 سنين وما فما حتى مشكل، واحنا juste خاطر في مخاخنا ولا خاطر فما شكون حكينا انه فما برشا مشاكل وبرشا، c'est tout. En plus que ça، وقت اللي جينا فما wave كبيرة نتاع des arrivants، فما 40 ولا 50 familles، هاي 40 ولا 50 familles، du coup فماش برشا availability في سان بونيفاس و les quartiers francophones، واحنا ما كانش عندنا l'engagement تاع langue، ما عادش مانيش صغير، donc école و garderie ما كانش فما، c'est tout. Donc حسبناها budget و accès و accessibilité، سامحني، خاطر حبينا نعيشوها العام الاول من غير كرهبة، وصعيبه شوية كي تعيش في البلاصة اللي نعيش فيها تو، ولا خاطر باش تضيع ساعة ولا ساعة ونص في ال transport في اليوم. Donc كي تعيش قريب شوية غادي، donc باش تربح نص ساعة ولا ساعه، صحيح. C'est tout. وكيفاش كانت انت l'expérience تاعك في downtown بدون سياره؟ عمرك يعني لا كان لا تلاقيت مشكل؟ الحمد لله. الحمد لله يا ربي. ممكن؟ الحقيقة لا. Le quartier اللي كنت فيه؟ كنت نعيش في بالمورال و at برودواي، donc بلاصة كانت سخونة قبل يحكيو، خاطر l'immeuble اللي مقابلني مسكر بالحاكم، خاطر كان فيه dealer و gang وسلاح، اما حكيت عام قبل. اما الحقيقة ما فما حتى شيء، فما حتى شيء يقلق. اللي تسكن مقابلتني gynécologue تخدم في السبيطار، نفيق بها 3 du matin كي تخرج وتدخل. Donc شنو اللي يخليها هي المراة اللي عمرها 27 عام تعيش normal؟ معناها وشوف الحقيقة كي تعرف تعيش معاهم، نجيو برشا عقد، و y compris العقد هذوكم. واحكام مسبقه، des préjugés. انه السكان الاصليين باش يكونوا خايبين و agressifs معنا، اللي هو c'est pas vrai، حاجة غلطه هذايا، je confirme. ناس كي تعرف تحكي معاهم واحد فما ما تقرقش، donc اي حاجه اي. شوف، juste نحب نشجع، ولا مش نشجع، يعني الكلمة لا صح، يعني اقبل من الناس الكل، اقبل النصيحه، اما خليها عيشها كما تحب انت تعيشها، مش خاطر الانسان هذاك صار له antécédent في ال downtown. صح، انت راح يصرى لك، صح. يعني يعطيك صحه، هذه نصيحة بزاف مليحه. وحاجه ثانيه، قول لي برك فهمي، شحال كنتوا تكريو؟ الايجار كان 900 دولار، 1 bedroom. وكنت تخلص محسوب كما يقولوا الماء وال électricité ولا كلش داخل؟ نخلص juste l'hydro 15 دولار في الشهر. 15 دولار في الشهر، que ce soit شتاء ولا صيف؟ شتاء ولا صيف. Très bien، très très bien. وتخلص زاده شنو accès لل laundry، هذيك 2 دولار و 4 دولار. هذه عادي، OK. Alors انا يلاه كي جيت، يلاه كي سكنت فيه، ça fait 10 mois دابا. Sincèrement، انا بالنسبة لي c'est calme هنايا في le quartier، c'est calme، aussi la proximité، يعني surtout حنا المهاجرين كي نجيو لهنا يعني كنقلبوا على les organismes اللي غيعاونونا et tout ça. انا بالنسبة لي كلشي كان قريب، l'accueil francophone، يعني c'est même pas 15 minutes à pied، Pluriel aussi، ال bus كيحطني حداهم aussi، les bus et tout، يعني كلشي قريب لي، la proximité. المدارس؟ Les écoles aussi، les écoles surtout حنايا كنقلبوا على les écoles francophones. L'école قريبه قريبه، ما بعيداش عليا بزاف. Transport كيجي حتى لهنا، كيدي لي البنيتات، يعني الحمد لله aucun problème. عمرك تلقيتي مشكل في الامن؟ الامن؟ إيه؟ Non، jamais. عمرك؟ Jamais، بالعكس، c'est tranquille، يعني on sort quand on veut، كندخلوا وقت ما بغينا. ما عندناش un problème، au contraire، يعني parfois ترشق لي نخرج بالليل نتعشى، حدايا les pizzerias، حدايا les restos، حدايا tous les cafés. Très bien. Aucun problème. وبالنسبة للسعر تاع، تقدري تقولي لنا à peu près السعر تاع الكرا؟ Ça dépend، يعني بعدا ça n'a rien à voir مع les prix اللي عندنا في البلاد. يعني ال location ديال البلاد ça n'a rien à voir هنايا. هنا c'est un petit peu cher، يعني pour moi c'est، شحال نقول لك، يعني l'immeuble بحال هادي c'est à partir de 1200، يعني deux chambres ou un petit salon، c'est vraiment petit، c'est à partir de 1200 وانت طالعه. يعني كل ما بغيتي الدار تكون كبر، كل ما c'est. Alors donc نروحوا دوكا ال West End، vu que كاين aussi pas mal de Maghrébins اللي ساكنين تما، donc واش تقول لنا على ال West End؟ ال West End، bon، هي جاية في ال côté ouest، يعني في الجانب الغربي. الغربي تاع downtown هكذا، وال West End يعني تمشي حتى ال Polo Park قريب. يعني هي من بعد تمشي حتى لسان جيمس. ال West End، يعني انا لي اكبر مشكل تاعها هو ال vandalisme وال criminalité هكذا، فيها مشكل امني شوية West End. عندك 21% تاعها ناس يعني من الفيليبينو، وعندك واحد 13% يعني ناس من فئات اخرى. راح تلقاي فيها كثير يعني Ethiopian و Somalian، على جال يعني فيه المسجد بلال تماك قريب، والناس كي تعرفي لازم يحبوا يكونوا قراب على المساجد. الديور اللي تماك، يعني المنازل قديمة شويه، كيما سان بونيفاس، يعني راح تلقاي 1890 حتى 1950، وماشي غاليين. يعني ممكن تلقاي دار تشريها 100000، 120000، بصح المشكل يعني كما قلت لك راح يكون مشكل امني. ممكن يعني الطريق تاعك انت وين ساكنة تكون حاجة مليحه، بصح ما تقدريش تعرفي، ممكن واحد يكون جايز من التم يعمل لك مشاكل. Alors voilà، اليوم كما قلت لك le sujet c'est على les quartiers de Winnipeg، وانت راكي عايشه في ال downtown، يعني c'est un quartier كيما نقولوا حنا controversé. كاين بزاف اراء. عطينا l'expérience تاعك. باهي، OK. بالنسبة للسكن في ال downtown، فيه ايجابيات وفيه مساوئ. بالنسبة للوضعيه نتاعي انا، لقيت فيه برشا ايجابيات، خاطر مازلت ما عنديش سياره، ما عنديش التزامات كما قرب للمدرسة ولا حاجه، اذا كان بالنسبة لعائلات عندهم اطفال. انا مانيش في الوضع هذاك. لقيت روحي في ال downtown، اول حاجة الكراء ارخص وقريب لل route نتاع الباص، يعني فما des bus، وسائل النقل متوفرة برشا وقريب لكل شيء. المساوئ هو ماهوش امن برشا، معناها كي باش تكري دار اللوطة، يعني اي واحد ينجم يخلع الدار ويدخل، ماهيش امنه برشا. لكن كي تكري في عمارة وكل تكون مسكره وامنه، يكون الوضع احسن. يعني انت في يعني بالنسبة لك انت راكي امنه في العماره؟ اي، انا نسكن في عماره، في appartement، يعني امن، ما صاروش حتى مشاكل، ما صاروا حتى شيء. الكري ارخص من بلايص اخرين. ممكن نعرفوا الكرا شحال يكون؟ في ال downtown، في حالتي انا 850 من ال appartement فيه زوز غرف. و 850 ديالي تخلصي الماء وتريسيتي ولا؟ لا، الضوء كهو نخلص. وشحال يجي هكذاك الضوء؟ شحال يستقام؟ الضوء انا عامله abonnement، معناها يعني نخلص ثمن fixe، خاطر الشتاء مختلف والصيف مختلف، باش ما يجينيش مفاجآت في فاتورة الشتاء. Donc نخلص 63 دولار في الشهر. يعني هكا في الصيف تجي اقل، في الشتاء تجي اكثر، لكن في قلب بعض، وديما نخلص نفس الثمن. يعني انت من ناحيه، خلينا من العمارة امنه، لكن مثلا كي تخرجي وتروحي وتمشي وتروحي تخدمي ولا تخرجي في ساعات متاخره، هل لقيتي كيش نهار مشاكل؟ لا، ما لقيتش حتى مشكلة الحقيقه، خاطرني قريبه معناها الشارع الرئيسي، يعني او نمشي 3 دقائق على ساقي نلقى روحي في شارع رئيسي، وفي فما برشا الباس. لكن ما ننصحش انه واحد يكون ساكن في منزل، يعني في جنينه، ينجموا شكون يدخل له في اي وقت. لكن في عمارة انا بالنسبة للبدايات نجم، معناها ما فماش حتى مشكل، خاصة اذا كانت تختار عمارة امنه. OK، انت راكي في حي بيفرلي، صحيح؟ اي، في حي بيفرلي. OK، يعطيك الصحة ولا على هذه الشهادة اللي ديتي بها، وان شاء الله راح تعاون كثير من الناس اللي راهم قادمين. شكرا. يعطيك الصحه. هذا البرنامج برعاية منظمة بلوريال، الرفيق الدائم للمهاجرين المغاربيين في مانيتوبا. في نفس السياق، قلت لي تكلمت دوك على سان جيمس، هل نفس الحاجة ولا؟ لا لا، سان جيمس يعني هي upper، كيفاش نقول لك، يعني higher class هكذا. في standard. فيها الناس يعني اللي عندهم wealthy، يعني عندهم دراهم تماك. فيها ال golf club، عندك Polo Park في سان جيمس، وعندك المطار، يعني هذه كلها حاجات راح تجبد الناس. فيه كتير ناس، راح تلقاي Filipino، راح تلقاي Indian، East Indian، فيه كتير من الفئات. ويعني معظمهم راح تلقاي ناس اللي يعني لاباس بهم. D'accord، و à peu près هكذاك، على حسب واش راك تحكي غاليه، اعطينا هكذاك une idée، une fourchette de prix. يعني صعب الواحد يعطي ثمن الايجار على تماك. بالي. فيه يعني كثير ال buildings، فيه عمارات كثيره، راح تلقاي نفس الثمن، يعني ممكن تلقاي 1100، 1200، 1300. حاجة جديده، يعني تحبي تاجري منزل، ما راحش يكون تحت 1500، 1600. انا على بالي باللي كنتي عايشه في سان جيمس ودوكا راكي رحلتي، donc هضري لنا شوية على l'expérience تاع سان جيمس. Bon, Saint James, c'était la première maison اللي شريناها. من بعد على بالك عشت فيها 10 ans. ومن بعد les enfants قال لك c'est petit et tout. Je voulais، يعني كنت حابة quelque chose de De plus plus grand. grand. يعني حاجة كبيره، يعني ولادي على بالك، surtout واحد الكبير 16 سنة في عمره. الله يبارك. يقول لك انا مانيش راح نبات مع خويا الصغير. يقول لك يعني حبيت اكبر. حبيت يعني اكبر، وحبيت يعني الحرية تاعو. تاعو، والحي كان عجبك الحي؟ والله غير هايل، كان عندي Polo Park، نمشي هكذا على بالك زنيقه قريب. زوج زنيقات واني تما. D'accord، وكي رحلتي وين جيتي؟ جيت لهنا ل Riverbend. يعني انا نقول لك الصح، والله غير عجبتني بالبزاف. مليحة. يعني يا calme. سوبر، يعني ال calme et tout. كاين الجالية هنا؟ Y a une Algérienne juste شات قدامي هنا. هذا ما كان وحده برك. هذا ما كان، يعني pour Donc انت تنصحي ان شاء الله اللي راهم يشوفوا فينا هنايا، c'est-à-dire يخرجوا من غير من الاحياء اللي موالفين نسمعوا بها، يعني يقدروا يبعدوا. نسمعوا غير سان بونيفاس، نسمعوا سان فيتال et tout، il faut explorer على بالك. Même اللي يجوا دوكا من الجزائر ولا يجوا من المغرب ولا حاجه، يعني كي يجوا لازم يعني il faut explorer كاع les endroits. كلش. ومن بعد على بالك، ومن بعد كل واحد وين يصراح. ما يقولش باللي هاد المكان يعني راهو يعني مش ماشي sécuritaire et tout. Non, dans tout le monde، يعني في العالم كاع تصيبي احياء يعني فيها la sécurité وفيها احياء ما فيهاش. ما فيهاش. D'accord. يعني واحد il faut il faut explorer. Écoute ليندا، يعطيك الصحة على donc نعاودوا نكملوا الجولة تاعنا ونحطوا دوكا في وينزر بارك. نروحوا لوينزور بارك، صحة صالح اللي يسكن في وينزور بارك. وينزور بارك يعني جاية في الجنوب الشرقي تاع سان بونيفاس، يعني ما راهيش بعيدة على سان بونيفاس، على بها الناس تاني يحبوها. فيها les parcs، يعني صغار بصح فيها بزاف les parcs تماك، شوية هكذا دايرين بها. فيها مدرسه فرانكوفونيه اللي هي l'école Lacerte. وحاجه مليحة ليها، يعني هي قريبه على طرق اللي هي لاجيموديار اللي تمشي من الجنوب للشمال هكذا، وعندك واسمها فيرمور اللي تمشي east west هكذا. على بالي هي مليحه، يعني ما راكيش بعيدة على سان بونيفاس، ما راكيش بعيدة بزاف على ال downtown، وراكي يعني في بلاصة مليحة شويه. يعني استراتيجيه. استراتيجيه، بصح انا لي يعني المشكل برك تاعها صغير، هو يعني ما عندكش بزاف المحلات يعني قراب عليك هكذا. لازم تاخذ la voiture وتروح. لازم تاخذي السياره، لازم تقطعي فيرمور ولا طريق واحدة اخرى باش تقدري تروحي. و par rapport الاسعار؟ اسعار فيها يعني منازل يعني affordable، تقدري تلقاي منزل ب 1200. كيما تقدري تلقاي منزل ب 1600. بصح 1600 راح يكون يعني منزل كبير، فيه يعني بالك 3 bedroom ولا 4 bedroom. نروحوا دوكا نكملوا الجولة تاعنا ونجوزوا على المود. ايوه. واش رايك؟ تفضل. المود يعني فيها وفيها هكذا، المود مقسمه، كل طريق. راح تلقاي فيه يعني فئة متغيرة، يعني معظمها راح تكون فئة مدخول متوسط هكذا، يعني ما راهمش ناس تاع مشاكل، بصح ما راهمش ناس يعني تاني عندهم دراهم بزاف، يعني راح تكون فئة متوسطه. توالمنا حنايا توالمنا الجدد، يعني مليحة. انا شخصيا نحبها Elmwood خاطرش يعني ما راهيش غاليه، تقدري تلقاي دار ب 150 ألف، ويعني لو كان نحبوا نقارنوها مع ال West End اللي راح يكون يعني الثمن نفس الشيء، Elmwood افضل. Elmwood افضل، وراح تكون قريبه على Transcona، فيها كل ال services، وقريبه على Saint-Boniface، وقريبه على المدرسة الجديدة يعني فرانكوفون اللي راح تكون في Transcona. OK d'accord. بالنسبة نفس السؤال، دائما نروحوا للسعر. السعر، انا عندي منزل تما كان مأجره في Elmwood، قولي 3 bedroom، مأجره ب 1350. بدون يعني ما دخل فيه والو؟ لا، ما دخل فيه والو، بصح يعني هذا راح نقول لك من اغلى بالك ال rent، خاطرش هو يعني fully renovated، جديد هكذا. بصح يعني ممكن تلقاي منزل ب 1000 دولار، 1100 دولار. Apartments، المشكل تاع ال apartments ما راحينش يكونوا يعني بجوده مليحة تماك. D'accord، ربما parce que قدم. قدم، ويعني مش الصيانة تاعهم ماشي مليحه. ايمان، انا معك اليوم في Elmwood، جينا باش نسولوك، كما تقولوا بالمغربي، نسولوك على هاد المنطقه، على هاد le quartier، واش تقولي عليه انت بالنسبة للمزايا؟ En fait انا puisque هذه هي ال premier quartier اللي سكنت فيها، ما نقدش نقارن effectivement مع les autres، ولكن على حسب ما كنهضروا مع بعضياتنا حنايا اللي ساكنين في différents quartiers، كتعجبني هاد la quartier هادي حيتاش en fait كلشي قريب، كاين les superstores هنا قريب، كاين Regent فاش نحب، يعني les autres magasins قريبين، كاين école Taché اللي هي في Saint-Boniface، donc انا قريبه من Saint-Boniface، ماشي بعيده. شحال على بعد؟ 7 minutes. اه مليح. Oui، و le bus كيجي مور بناتي هنايا حتى الباب، donc ما عنديش مشكل. Très bien، très très bien. Donc راكي انت عجبك الحال هنا في هذا الحي؟ لا، انا عاجبني، surtout هنا les Canadiens صراحه، جيراني وداكشي كلشي ملاح كيما تقول. لا لا لا، الله يبارك، les Canadiens ما عندنا ما نقولوا فيهم. كاين جالية هنا قدامك؟ جالية؟ لا، ما كاينينش. هذا هو يمكن l'inconvénient الوحيد اللي نقولوا، الحاجة السلبية اللي كاينه هو ما عنديش العرب. بالك دوكا كيشوفوا الحصة هذه يجيو. اه مرحبا مرحبا، والله ما كرهت. يعيشك يعيشك، يعطيك الصحة ايمان على هذا، يعني الشهادة هذه ربما راح، ماشي ربما، راح تعاون بزاف اشخاص باش ياخذوا قرار. اه راه تعاون في الحقيقه، لان احنا قبل ما نجي، وانا جيت في مارس، كنت قبل ما نجي ديما نفتش في اليوتيوب، نقلب زعما شي حاجة على وينيبيك، ما كاينش يعني شي فكرة واضحه. واخا زعما tu poses les questions في les groupes، ما كاينش اللي كيعطيك زعما على من تبازا ولا تاخذ une décision. Donc بهذا البرنامج je pense راه بزاف الناس تسهلوا عليهم. الحمد لله يا ربي، يعطيك الصحه، مالك شاركتي في هذه عمليه. الحمد لله الحمد لله. يعطيك الصحة ايمان، ونشوفك ان شاء الله بخير. Donc مروان، نروحوا دوكا الجولة تاعنا ونحطوا في Riverbend. Donc واش تهضرنا على هذه المنطقه؟ Riverbend هي يعني منطقة جديدة شوية في وينيباغ، يعني جاية في الشمال كله، يعني هي قبل ما تخلص وينيباغ، قبل ال Perimeter. المنازل كلها يعني من تماك 1970 حتى 2018، معظمها يعني راح يكون European influence هكذا، ما نظنش فيها بزاف المهاجرين، وحتى يعني المهاجرين تاعنا على بالي كاين عائلة واحدة انا اللي نعرفهم ساكنين كاين زوج. كاين زوج، يعني خلاص كاين زوج، كاين زوج، بصح ما كاش كثير منهم، وراح تلقاهم يعني ناس بالك عندهم بزاف وهما ساكنين هنا هكذا، خاطرش بعيدة شوية على الوسط. بصح شنو فيها؟ كلش فيها، محلات فيها، مدارس، ما فيهاش مدرسه فرانكوفون، بصح فيها مدارس، فيها كلش، يعني اللي يكون ساكن تماك ما راحش يحتاج يعني ياخذ سيارة ويروح بعيد. هكذا عنده كل شيء تم. D'accord، كنروحوا directement ل Kildonan. Donc Kildonan عندها بزاف جوايع، اتفضل. Kildonan عندها ثلاث جوايع هكذا، عندك East Kildonan راح تكون يعني ناس يعني اللي يقول لك white collar، يعني الدخل المتوسط اللي تماك راح يكون 83 ألف دولار، اللي هو يعني حاجة مليحة، يعني متوسطة هنايا الوينيباغ. معظمهم يشتغلوا في ال service. Donc على بالي راح تسقسيني على ثمن المنزل تم، راح نقول لك يعني منزل two bedroom ممكن تلقاها ب 1200، 1300 هكذا. يعني هي من انا ليا شخصيا من افضل الجهات هنا في وينيباغ، يعني راح تبقى affordable، الثمن يكون مليح والمنطقة مليحه. يعني انا ليا من افضل يعني الجهات اللي ممكن يعني newcomer يروح لها. فيها مدارس فرانكوفونيه؟ راح تكون قريبه على الترونسكونا هكذا. هي ما فيهاش، بصح اسكيلدونان قريبه على المدرسة الجديدة تاع ترونسكونا. وعندك ويست كيلدونان اللي هي الضفة الغربية تاع كيلدونان، من جهة الضفة الغربية تاع الواد، راح تلقاي فيها كثير من الناس من اوروبا الغربية هكذا. ناس يعني الجهة هذيك مليحه، راح تكون قريبه تاني على واسمه كيلدونان Park هكذا، واللي يقول park تاني يقول حاجات يعني ملاح. عندك تجار تماك، عندك الحوانت، عندك بزاف حاجات. بصح وشنو، ما كاش مدرسه فرانكوفونيه تماك. راح تكون ما باليش est-ce que تابع لطاشي ولا تابع لترونسكونا، en tout cas ما كاش حاجة يعني تماك فرانكوفون dedicated. والاسعار؟ اسعار صعيبه، اسعار صعيبه، والله ما نكذب عليك. راح تكون يعني في المتوسط، ممكن يعني منزل تلقاه ب 1400، 1300. OK، très bien. بعد عندك نورث كيلدونن. نورث كيلدونن هي راح تكون قريبه على بنس Park اللي هو park شباب بزاف، والتماك يعني فيها بزاف wealthy people، يعني فيها بزاف منازل تاع نصف مليون دولار وزيدي. الكريا راح تكون غالية تماك شويه. كريا كذلك غاليه. OK، à peu près تقدر تعطينا هكذا؟ يعني فيها جهات وجهات، قادرة تلقاي 2000 دولار كيما قادرة تلقاي 1400 نقولوا. المنزل. OK، très bien. مساء الخير هادي. مساء النور، مرحبا بكم. الله يعيشك. قلنا هادي، شحال عندك وانت هنا؟ والله جونفي 2019، 2019. الله يبارك. وجيت من تونس، جيت لنورث كيلدونن، صح؟ لا لا لا، من الاول كنا في سان بونيفاس. نقلنا هوني في فيفري. فيفري 2000. على هذا الحي احنا يهمنا. والله quartier calme، حي معناها هادي. هادي رايض، كما تشوف معناها نظيف، يعني حتى النوعية نتاع العباد وكل شيء معناها ناس ça va، معناها ما فيش مشاكل الحقيقه. بالنسبة لانسان عنده عائلة وعنده اولاد، حسب رايي انا واحد معناها bon من الاول كي جينا احنا بحكم واحد عنده السياره، نصحونا باش نسكنوا في سان بونيفاس بحكم يعني كل شيء بحذاك، بلاصة معناها مكان استراتيجي سكننا فيه من غير سياره، بحذاك السيف واي marché، بحذاك نو فريلز، بحذاك البنكه، بحذاك l'accueil francophone، تنجم تمشي على ساقيك معناها، فهمت؟ اما بعد الحمد لله كي شرينا السيارة وكل شيء، والحقيقة معناها سان بونيفاس OK quartier francophone اما غالي يعني، وحتى البنايات يعني بنايات قديمه، معناها قديمة ماهيش معناها كي تجي تشوف انت تشوف تقول معناها est-ce que تستحق هذيا، معناها تقول غالي غالي. Donc ركحنا امورنا هكاك عام وبدينا نلوجوا، وبحكم معناها انا حنا كي جينا عندنا bébé بنتنا، ومن بعد ولا عندنا معناها نزاد لنا معناها bébé اخر. مبروك عليكم. يعيشك. Donc واحد لازم يستوسع شوية كما نقولوا. Donc جيتوا لهنا من هذا الباب. Donc لوجنا ولقينا هنا الحقيقة بلاصة نظيفة باهيه، نقلنا هنا نقلنا. وكلش هنايا par exemple shopping ساهل عليكم، كلش قريب ولا كيفاش؟ قريب قريب قريب. المدارس؟ قريب، بحذانا donc station de service 7-Eleven هوني à deux pas، superstore كيف كيف. Bon ما تنجمش تمشي على ساقيك، بعيد شويه. تنجم bon كي واحد يبدا ما عنده ما يعمل والدنيا يعني ماهيش باردة، اما بالسيارة 3 minutes معناها تلقى روحك في superstore، فهمت؟ انت راك مرتاح هنايا، ويعني هذا ال quartier هذا تقدر تنصح به الناس. والله ننصح به الناس، ننصح به الناس، معناها يلوج يلقى معناها des opportunités، يلقى فرص، فهمت؟ وكل واحد شنو يحب، معناها كل واحد شنو زاد ظروفه، كل واحد شنو. فهمت؟ ترانسكونا اللي هي الجانب الشرقي تاع وينيباغ، اللي فيها ال population تاعها معظمها blue collar. Blue collar يعني راح تلقاي الناس بزاف يشتغلوا في ال CN Rail، يعني محطة القطار، مش محطة يعني وين هي محطة بصح تاع البضائع هكذا. عندك بزاف بائعين السيارات اللي تماك، donc راح تلقاي بزاف ناس يشتغلوا يعني بيديهم هذيك الجوايه هذيك. منطقة يعني مليحة، منطقة مليحة بزاف، وعندها حاجة يعني spécifique، يعني عندك ال highest number of parks per capita. فيها بزاف les parcs، برك احنا ما نعرفوش. في كندا كلها. عندك هذه معلومة. معلومة مليحة. مليحة. معلومة قيمة، بصح في الشتاء ما عندك ما ديري تما، البرد البرد، وين تروحي؟ ما عندنا ما نديروا بهذه المعلومات في الشتاء. يعني بصح الصيف، الصيف مليح، قصير mais مليح. عندك ساوث ديل، ساوث ديل اللي هي جاية تحت سان فيتال وتحت وينزور بارك، اللي هي بلاصة شابه بزاف، فيها ديور يعني ملاح. عندك ال collège francophone اللي تماك قريب عليه، على بها تاني الناس يحبوها، وهي تابعه l'école لا يعني الاطفال اللي يقراوا تماك في مدرسه فرانكوفون راح يروحوا لاسيرت. عندك رويال وود اللي انا ليا بلاصة شابه بزاف بزاف، ما نظنش فيها كثير يعني الناس من الجالية تاعنا. الديور اللي تماك غاليين، يعني رايحين يدوروا في المليون دولار ولا، اللي هي قريبه على ال Bois des Esprits هكذا، بلاصة شابه بزاف. يعني الواحد كي يدير دراهمو ويطلع مليح مليح يروح يشري تماك. ان شاء الله يا ربي. عندك بريج واتر، بريج واتر تلقاي فيها كثير الناس، يعني فيها كثير المسلمين تماك. فيها ما فيهاش French school، بصح تابعه لسان نوربرت، يعني فيه French school في سان نوربرت وراح تكون قريبه عليها هكذا. فيه بزاف ال Indian وال East Indian، وفيه خونا خالد كان يسكن تماك، نحيوه. Donc اليوم استقبلتنا هنايا في دار من الديار اللي راك تكري فيهم، donc كلمنا شوية déjà على الحي وقلنا déjà مادامنا في دار شحال الثمن تاعها؟ Alors هنا رانا في حي يسموه سيلفر هايتس، اللي هو جاي في الضفة الغربية تاع سان جيمس. يعني الحي هذا حي مليح بزاف هكذا، يعني الناس هنايا اللي يسكنوا هنايا يعني wealthy people هكذا، اللي عندهم دراهم. هنا راح نقول لك يعني الثمن المتوسط تاع دار راح يكون واحد 400 ألف دولار هكذا. الكريه ما كاش بزاف هنا، ما كاش بزاف ناس يأجروا بزاف. احنا اجرناها خاطر عملنا يعني شوية transformation تاع الدار هذه، يعني رجعناها دوبلكس هكذا، donc فيها two units. هنا ال unit اللي راكي تشوفي فيها هذه c'est 3 bedroom، ويعني على حساب الجهة هذه الثمن تاعها راح يكون غالي شويه، راح يكون واحد 1800 دولار. انا يعني ما ننصحش ناس، يعني واحد جا جديد ياجر دار ب 1800 دولار. لا يعني راح تكون كثير عليه. كثير. حتى ولو عنده يعني دراهم، روح حوس حاجة تاع 1200، 1400، 1600، يعني ما تكترش عليها وراح تكون يعني تكفيك، ومن بعد مع الوقت شوف يعني الحي اللي راح يخرج عليك. هنايا الحاجة المليحه، عندك مدرسه فرنكوفونيه هنايا على 6 دقائق، بصح كيما قلت لك غالية شويه. غاليه، d'accord. يعطيك الصحة مروان. ولا كاين كلمة ولا نصيحة مع الاخر تحب توجهها للناس فيما يخص السكن؟ لانه على بالك هذه الحلقة راهي مطلوبه بزاف، الناس طلبوها بكثره، المهاجرين اللي راهم بصدد القدوم متخوفين من العمل ومن السكن، يعني هادو زوج حوايج، واش تقدر تنصحهم؟ يعني اول نصيحة راح نقول لكم باللي يعني وينيباغ كل جوايه تاعها ملاح. عندك برك كما قلت لك عندك شوية جوايه في ال West End ولا ال North End. الواحد يسي يقرب يعني من المدارس الفرنكوفونيه. هكذا ولا حاطين ولادهم في مدارس فرانكوفونيه، ماشي مشروط راح تسكن في سان فيتال ولا في سان بونيفاس، هكذا ما راهش مشروط كاع. هي صح فيها avantage اللي هو راك قريب على ال downtown ولا على ال centre، بصح يعني فيها كثير جهات، وشوف اللي تخرج عليك وشوف وين تعرف ناس وتكون قريب عليهم. وعندك يعني encore une fois لازم تخمم تسمى transit time تاعك، وين راح تخدم، وين راح تشري اللحم تاعك. هذه très important، خاطرش حنايا على بالك ما راحش نشرو حنا في Walmart ولا في superstore، يعني quality تاع اللحم تاعهم ما راهيش مليحه. يعني لازم تروح المحل حلال اللي بالك يكون في سان بونيفاس ولا في سان فيتال هكذا. بصح ما الواحد faut pas يعني يدير limitation لروحو، يقول برك عندي برك سان بونيفاس ولا سان فيتال. وينيباك كبيرة وعريضه ومرحبا بكم. يعطيك الصحة مروان، merci beaucoup. الله يسلمك. أعزائي المشاهدين، نتمنى أنكم استفدتوا معنا من هذه الحصة اليوم على différents quartiers ولا الأحياء في وينيبيغ. يعني كما شفتوا، ما لازمش تكون عندكم أحكام مسبقة، كل واحد لازم يعيش l'expérience تاعو باش يحكم على الحي. Donc وجدوا روحكم اللي مازال ما جيتوش، وجدوا les valises وإن شاء الله مرحبا بكم. Bye bye. نقول صباح الخير، ما تقولوليش ما تقوليش صباح الخير. صباح مساء اللي تبي. صباح الخير مروان. مساء النور ساره. اه شكرا، وماشي برك راك شاهد. ماشي في الكاميرا برك، هذا نديه. والله ما تاعي. ايوه والله. نديه كي نجوع ناكلو. تشيز كيك يعني ترونسكونا هي اف تلفت، اصبر اصبر شو. وكي تكلمت على سان جيمس، نفس الشيء، نفس المنطق ولا؟ لا، صبري، لازم نشوف les notes. خلاص معليش، parce que عندي سان جيمس. احنا كي كنا في سان جيمس دخلنا لهذيك الدار، صبنا مسمار في ال sous-sol، مسمار هكذا قشين وطويله. قلنا هاد المسمار فيها إنا. قلت له راجلي، قلت له شوف هاد المسمار il faut pas نتوشيوه، ما نتوشيوهش كاع. قال لي وعلاش؟ قلت له هو تصرانا كيما الفيلم تاع الجزائر اللي نحاول المسمار، الدار كاع هبطت.